بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. قبيلة البسلطان في الجديدة جديدة الشاط. وهذا شيخ رشيد السلطاني، شيخ رشيد صبري رشيد. هذا المضيف العامر ما شاء الله. اللهم صل على محمد. نتشرف، ممنون شيخنا. هاي السيوف الأثرية. اي سيوف القبيلة كانوا يستخدموها ما شاء الله. وهاي الخناجر الأثرية عمرها أكثر من 150 سنة. يعني بالمناسبة الأثرية فوق ال 200 سنة، يعني تراثية تعتبر. إذا أقل من 200 تراثية. وهذه مال الخيل، مال السايس، سايس خيل. شو هذا راس مال كليوباترا، مال من مصر جايبي. هاي انجليزية، وهاي برنو، وهذه انجليزية مشتركات بالحرب العالمية. هاي الحرب العالمية الأولى، هم الفلس يسموها. هذه 1912 إنتاجها، 1912 إنجليزية. هاي إنجليزية، هذه يسموها من سفيفة أمريكية. هاي بورسعيد مصرية. إيه. ما شاء الله. هذا واعي ابن الشيخ رشيد الكبير. هذا شيخ واعي، شيخ زبيد، ولد شيخ رشيد، ملا ياسر، سيد حسين، شيخ حسن الفيح العزاوي. هذا شيخ صبري، شيخ حامد، تفتحها عليك عمر. رجعت عمر يمكن بوقتها لو هذا هاي العتبة الحسينية، الإمام الشيخ المهدي الكربلائي يصلي على شيخ صبري، شيخ عشيرة. والنعم.